توكلنا على الله وعلى بركة الله. وكأي جريمة أكيد كيكونوا فيها بزاف ديال الشائعات وبزاف ديال الأقوال، وكل كيلغي بلغاه، وكاين اللي ما كيحضرش وكيبقى عداوي. وهذا الشيء حنا عادي، ماشي فقط في المغرب ولكن في العالم كله. كل كيلغي بلغاه، كل كيفاش كيشوف ذاك الحدث، وكل كاين اللي ما شافش وكيدير راسو شاف، وكاين اللي ما حضرش وكيدير راسو حضر. وكيبقاو العائلات ديال المتهمين كيبغيو يبرئوا الابن ديالهم، لان هذا هو الطبيعي. صعيب فاش تلقى ام وخا ولدها يكون ماشي غير مجرم، شي حاجة اكثر من مجرم، الله يسمح لنا من الوالدين، ولكن كيبقى الضحية ضحية، الضحية كيبقى هو اللي عنده الحق، هو اللي عنده الاسبقيه. لان ما يمكنش لينا ان العائلة ديال الضحية يكونوا مجروحين ومكلومين ومراض من جهة ولادهم ولا من جهة اي واحد، ونزيدوا نكملوا عليهم بالشائعات ونزيدوا نكملوا عليهم، ولو يكون داك الضحية مجرم، ولو يكون شمكار، ولو يكون، كيبقى ضحية. القانون في نظر القانون وفي عرف القانون ضحية. شتي هو يكون قاتل، يكون قاتل وباقي ما شدوش البوليس وقتلتيه غتشد، واللي سميتو ضحية. اذا الله يجزيكم بخير، تولي عندنا واحد الثقافة ونتعلموا اننا ما نبقاوش نجرحوا الناس، لان داكشي اللي ما كنبغيوش على ريوسنا نجربوه في ريوسنا ونشوفوا عند الناس. ما يمكنش ام ديال واحد الولد اللي الله كترجى فيه بزاف ديال الحوايج وكتمنى فيه بزاف ديال الحوايج، وكنا كنتمناو في وليداتنا، لا يضركم ولا يضرنا في وليداتنا، ونزيدوا نكملوا عليها ولدك راه كان فاعل، ولدك راه كان تارك، ولدك راه كان كيدير، ولدك، وخصوصا الا كان شي اكذوب، خصوصا الا كانوا هادو مجرد اشاعات والحقيقة هي هذه ماشي داك الشيء اللي تقال. وكيبقى المتهم او المجرم اللي قتل راه مجرم بغض النظر واش دار. ما خاطر الا كانت واحد الحالة دفاع عن النفس، تما كاينه كتكون القانون تا هو كتكون عنده واحد النظرة وواحد الرؤية اخرى. ولكن باش ان هاد الشاب يمشي باش يدافع على جوج ديال البنات حسب تصريحات ديال الشهود اللي حضروا لهاد الجريمة البشعة، يعني هاد الولد اللي رجعوه هو الشفار ورجعوه هو الشمكار ورجعوه هو اللي تلقى لهاد البنات باش يشفرهم وباش يكريسيهم. شهود عيان اللي حضروا الواقعة يكشفون تفاصيل اخرى للرواية، وهذه هي الحقيقة من الافواه ديال الناس اللي حضروا. غتقولوا لينا وعلاش علاش ما فكوش؟ منين نتوما شفتوا هذا الشيء كاع واقع، حنا غادي نسولوهم علاش ما فكوش. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. اش اخبارك اخويا؟ اللهم لك الحمد. عساس انت تما. اييه. السؤال اللي غيسولك، وانت هادشي كاع شتي وما فكيتيش، اش وقع؟ حنا نقدروا كاع نشوفوا، ما نقدروش نفكوا حيت صعيب علينا. ياك. غتجي غتأس بالليل، غيصيفط لك درب يقضي فيك الغارات تم، وانت جايب الاسلحة البيضاء، وانت جاي كترزق الله على وليداتك تم. شنو خاصك دير في ديك اللحظة؟ خاصني نعيط على البوليس. برافو. البوليس هما اللي نعيط عليهم. عيطنا على البوليس، رجعوا البوليس، ولكن انا شفتهم ملي هربوا، ملي هزوا الموتور وخلاو الدري طايح وتكاو على الارض، ما عرفتش هزوا، هربوا بموتور. انت ما جيتي تعيط للبوليس ويجيو حتى الجريمة وقعت في رمشه عين. ولكن اللي داروا الجريمة دازوا من حدايا انا. الشهادة شنو وقع؟ داز بوجهه، شفت لي وجهه، تكاو على الارض، ما عرفتش هزوا من قدام الدري. انا واخا عاود لينا قبل ما تشوفهم بوجهه، عاود لينا شنو وقع. انا سيف، شنو هي الرواية الحقيقية؟ سيف الدين وقربت للمكان فين كاين سيف الدين، قال لك هاد الدراري دايزين جوج دريات وقفوا عليهم بموتور. سيف الدين حيت حنا القيصريه داكشي اللي شفتي دابا عاودي ليا، عاودي اللي شفتي. قال لك سيف الدين في بوطوان مع الشي. قال لك اشنو شفتي؟ ما تقولش هي قال لك. ما نبغيش نشوف واحد شنو قال لك. انت شنو شفتي؟ انت شفتي شفتي سيف الدين جاي؟ لا، ملي جاي ما شفتوش، شفت قريطه بعيدة عليا. واخا شنو شفتي؟ ولكن ملي طايح مضروب، التليفونات راه هزهم لي هذاك اللي شعره اللي مضروب من العكاكز. اييه. هز لي التليفون ديالو. وما عادش بدا يقلب فيه حيت حداهم خاوية كلشي مبعد. نوض موتور، انا تدركت بسارية، شفت ليه وجهه. شكون شافهم باش ضربوه؟ راه كاين ال marché، كاين العساس اللي لهي، كاين اللي ملهوك، شكون غيدوي؟ ما قال حتى واحد. واخا شنو هي الرواية الحقيقية؟ الرواية الحقيقية سيف الدين حنا كنعرفوه ما عنده لا مع. شفتي انت البنات ملي بغاو ياخذوا طاكسي؟ وهاد البنات لو كان شتيهم سيف الدين زوين عليهم، باش سيف الدين غيطمع فيهم. نعم. سيف الدين جا يفك الدريات. ماشي مبرر، باش حنا ما تندويوش على سيف الدين ولا هاد البنات، ما كنعيبوش خليقة الله. وراه كاين اللي كيطمع في، لا انا كنعرفوا شي مرا مسنة عندها 100 عام. حنا ما تندويوش على سيف الدين، غير سمعني، ما تندويوش، حنا ما تنعيبوش خلق الله. سيف الدين الله يرحمه، دوك البنات ما غنعيبوش باقيين stressés، حنا راه باقيين حنا مصدومين بهادشي. خليقة الله سبحانه وتعالى، الله يعفو عليهم، الله يعفو عليهم. لا باش يقول لك راجع على قبل الدريات، هادشي بغيناك توضح لينا. واخا يكونوا هاد البنات ايه من نفس فك الدريات، تزايد مع الهضرة. هذاك اللي راكب بغاو يشدوا طاكسي البنات، بغاو يشدوا طاكسي. هذاك اللي القدام. مول العكاكز هذاك 100% جبد عليه الجنوي، حيت من بعد سيف الدين حيد ليه العكاز ضربوا به التقرب. الاخر جينا لقينا سيف الدين طايح مضروب في عنقو وشي حاجة هنا ما عرفت خازنه الدم ما دايش كاع في الارض. وقبل منها قلتي ان المتهم بقتل سيف الدين مشى دبر على شي ميكا، بغى كما كتقولوا لا، بلغه الشارع قبل ما يهودوا تيتنونس يتلقاو ياك الدريات، تيتشمكر. كيتشمكر، هادشي كله بالسيليسيون. بالسيليسيون ومقرقب. هادشي راه رجال الشرطة كاع قلنا لهم. انا ملي جاو البوليس قلت لهم راه شفت تصويرته. يعني السيد ما كانش في الوعي قلت لك ديالو، شفت شنو تصويرته، قلت لهم شفت وجهه. ناضوا هاد رجال الامن الله يرحم ليهم هذا. برافو هي عليك. فاش تجمعوا مشاو لدرب مولاي الشريف الزنقة 7 اعتقلوهم هما بجوجهم. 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 دابا الرواية ان دوك جوج بنات بغاو يشدوا طاكسي، وقفوا عليهم هذوك الجوج، ماشي سيف الدين. سولوا العساس. يعني نتوما براسكم كتعانيو. كنعانيو بزاف. كتعانيو من دوك الاعتداءات ديال بحال هاد الناس هادو اللي كيجيو مقرقبين. العساس والبرقاق وهادي وهادي. على دابا انت برقاق؟ ولا انت غتشوف شي على جريمة دابا انت وغتسكت قتلتي عليها؟ واحد هنايا وانا شفتك. كيفاش برقاق؟ انا غنولي معاك نمشي نشدك من داركم مع البوليس. كتساعد السلطات الامنيه، لان اي مواطن خاصو يشوف شي حاجة اللي ما عجباتوش كيبلغ بها. اختي فاطمة الزهراء، الشي سيف الدين والله لا ما نهندو بالله ولا نهضروا، هذاك الدري الله يعمر ليه الدار، والله تتعدو خاطئ. هو اللي وقف على الناس. والله ما يشفر والله ما يتعدى، غنقول لك اللي كاين. واخا صاحبو اللي مشدود دابا وتيقولوا البنات صاحبو اللي بانهم هما اللي شفروه هذا. صاحبو اللي مشدود راه كان ما هربش هذاك اللي مع الاخر مول العكاكز كان غيضربو شي ضربه تاعو. واحد قتل سيف لأن الدين هرب الآخر. والاخر تبعو. الاخر تبعو ورجع لسيف الدين. وعاود رجع طايح. كمل. باش هزوا لهم التليفونات وركبوا على الموتور وزادوا. سيف الدين طايح ميت غرقان في الدم ديالو، رجع كمل ملي عليه. تجمعوا الدراري ولا الدرب وقلبوا، قال لك لا راه سيف الدين كانت عنده مكانه في يده، ما كايناش في يده المكانة. وجوج تليفونات. ساعة مصور المكان. راه شفنا التصويره. التصويره راه لحتها داير مكانه. ملي جاو رجال الشرطه، ما لقيناهم. الشرطة ملي جاو العكاكز جمعتهم بالزرواطه درتهم في ميكا، حيت كيبان لي السيد مات باش حنا ما عرفناهمش. واخا باش هرب؟ هربوا ملي ما بموطور. ركبوا داه. ركب صاحبه بموطور وهربوا وموطور يعني باين. قدر يركب على الموتور بلا عكاز. اش من راه كاين راه هاد الظاهرة هاد اصلا مشفور. هاد الظاهرة هادي ما نسولوش دراري، نسولك انت اختي فاطمة الزهراء، وليتي كتلقاي هاد الظاهرة ديال ديال العكاز العكاز. عجد وكيعواج. حيت ما قادش كيبغيو يهز يدخلوا الجنوي. بيهم التيرانات، كيبغيو الجنوي يدخلوا غيديوه بيهم الجنوي غيديوه بها للحبس. أوليدي. علاش امو البارح قالت واحد الكلمه، قالت لك ولدي ملي تيضرب بعكاز جا للدار وهز جنويه وطلع، ياك ولدك داير الحديد في رجله، ياك ما قالش يمشي. لا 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 لا، جبت الجنويه تما اختي فاطمة هزها الزهراء. معاه. اليوم دنيا وغدا اخره، جاموعه هادي. جوجهم هازين الاسلحة البيضاء. صاحب دوك اللي قتلوه هذوك باينين خارجين. سيف الدين وصاحبه. هذا السيف الدين رانا الدراري تجمعوا. يعني ما كاينش كيقول لك كان السلاح في الأبيض. ال boutoir، امو قالت لك مشيت تعشى في ال boutoir. هذوك الجوج انا نقول لك مباشره، هذوك من النوع اللي كيقولها هما خارجين لل chantier كيدوروا، بهذا المعنى انا نقولها ونتحمل كيكريسيو زعما. نتحمل مسؤوليتها انا كاع. شنو العقوبات في لان ملي نظرك ضربتي كيستحقوا؟ السيد، ملي ضربتي السيد وقتلتيه ولا ربما ما قتلتيش، ما غطمعش في التليفون وفي المكانة في يدو تحيدها ليه وتهز ليه تليفون وتليفون يعني صاحبو عنده السرقة المقرونه راه ملي بالقتل ضربتي العمد. ديتي ليه تليفونو، وانا نزيد نقول لك نتحمل المسؤولية ديال هضرتي. عارف انها دارت تكوين عصابة اجراميه. العلم ولله، لانهم قاموا جوج. بالسرقة كانوا في ثلاثة محرك ولا عنده أربعة اله. ولا هادي. لا راه غير تصنت ليا، ملي كيولي المحرك أختي، شوف. عنده اله اللي هو الموتور وكيولي السرقة ومقرونه بالقتل العمد، راه هما جوج راه تكوين عصابة اجراميه. اخت فاطمة الزهراء، عندنا عيالاتنا، عندنا بنياتنا صغار، حنا ضد هذه الفكرة ديال السرقة. الناس راه في القيصريه كيقول الفجر الله اكبر غادي للجامع لا ما ومخلوع. كرهناش اللي لقاوه تيشفر ومخلوع. يصيفطوه جنايات، وحنا ما واخا ما كرهناش يضرب اللي واخا حصل. حنا ما كرهناش اللي حصل بجنوي يعطيو 10 سنين. نهار داروها في الفيسبوك ولا كلشي كيتضارب دراع، حتى واحد ما بقى ضارب بالجنوي. تماما، لان الاسلحة البيضاء هي اللي كتخرج على الواحد. السلام عليكم خويا، حتى انت عساس حضرتي؟ اللي قال لك عبد العالي قلتو انا. لا شنو حضرتي، شنو شفتي؟ شفت سيف الدين طيح. وشفتو هذاك فاش كان معاه قتلو؟ لا. انت انا ما شفتيش؟ جيت من البعد لقيته طايح انا. كان كيهضر؟ لا لقيته، كون جينا ولقينا محامين عليه غنوليو حنا داخلين الحبس. ياك؟ ما كذب، حيت ولد دربنا كضربوا فيه ونبقاو نتفرجوا. انا الدار كتشوف الدار، عساس في القصاريه. ما يمكنش نجلسوا. عساس في القصاريه. شنو سمعت وشنو وقع؟ شنو وقع لدوك البنات؟ البنات جايين يشدوا طاكسي. هادشي اللي سمعت. يعني شي واحد فيكم ما شاف البنات فاش كانوا باغيين يشدوا طاكسي؟ لا، انا دابا باش وقفوا عليهم. بكاريطه وانا بكاريطه، حنا ملي شلنا ولد الدرب طايح دخلنا ما عرفناش اش كان. واخا، وسيف الدين ما عمره معروف عليه ان تيشفر كيكريسي البنات؟ لا، نشهد بها انا، ولد الدرب ساكن حدايا هاد الدار، انا في النمرة 2. شكون اللي كان حاضر في عين المكان الجريمه؟ شكون اللي حضر من غير هذوك ولا ضد. كانوا حاضرين، عاودوا لي العسام. فهمتي باش نوصلوا لك هادشي اللي كاين. هذا دواء معروف. هادشي اللي كاين. انا اختي ضد، انا ضد اللي قال لك سيف الدين شاد جنوي. ما لا. دابا نتوما جيتوا لقيتوا السيد طايح، كنا عنده الجنوي راه يبقى معاه. ودابا نقول لك اختي فاطمة، وكان عنده الجنوي. ما غيضربوش بالعكاز. لو كان سيف الدين عنده الجنوي ولا كون ما كانوش هما عندهم الجناوه وبقاو مع دراع، راه غياكلهم بجوجهم. ما يشيطوش. غيسلخهم صراحه، الله يرحمه مسكين. هذا هو المعقول. دابا هو مع واحد الدريات. مغدور. حنا اللي خلينا الدريات ما يمشيوش، كانوا باغيين يمشيو الدريات، قلت لهم لا، غتبقاو او تيجيو الروح طايحة البوليس. على قبلكم وتمشيو. قلت لهم غتبقاو تيجيو البوليس. هذا شد وحده وانا شديت وحده، ما خليناهمش يهربوا. عاد من بعد جا الامن، شدوا هذاك وشدوا صاحبه وشدوا صاحب سيف قلنا الدين. لهم راه اش كاين؟ قال لي طلع الدريات ديهم. كان صاحب سيف الدين ما داير والو. صاحب سيف الدين مسكين ضحيه. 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 ما شفر ما والو. الدري مشاني تليفونو انت. وكل ما هربش هو أنا كان والله- جابوا على قصيور. انا كان غيقتلوا تا هو. غيطيحوا جوج طرواح. انا نقول لك واحد الكلمه، سمحوا لي الخوت، واحد الكلمه، هاد الكلمة هي اللي كيضيع بها الدري في الايامات الاولى ديالو، كيكون ما مدوزش الحبس وكيطيح في هاد l'occasion وكيمشي للحبس. كيخرج مجرم. ملي كيخرج كيولي كل صافي كيندمج. كيخرج حاقد. الدري اللي مع سيف الدين راه تدعق صاحبه مات ليه، تليفوناتهم مشاو ليهم. لا اله الا الله محمد رسول لا الله. اله الا الله. لا اله الا الله. ودعوا مع سيف يقول لك الدين. سيف الدين شفار، حنا والله ما نجيو منه بالله، هو في دار الحق راه عند الله. والله اختي ما مؤدي هذاك الدري بالله. كتعرفوه. انا بغيت نقولها لك. موالفه لي هو هاد القضية اللي شاف شي بنت شي واحد كيتعدى عليها كيدخل. على كل شيء. ها هو هاد الدري الصغيور كيموت عليه بحال هذا. الدراري النمرة 2، شي الدراري النمرة 2، وطلع حدا اختي فاطمة الزهراء، عمرك لقيتي شي دريه في النمرة 2 مكريسيه ولا محقوره؟ لا. كاينين الرجال هادو كلهم اللي كتشوفي. واش في نظرك بعد هاد الواقعة والله ما ديال يدوزوا واحد واخا يعدي بعد عليها هاد واحد. الواقعة ديال سيف الدين، واش في نظرك باقي شي واحد يقدر يمشي يقرب يعتق شي دريه؟ انا اعتق دريه حيت عندي بناتي، ولا كتبت لي الموت نموت، انا غنموت اختي فاطمة الزهراء. ماشي ضربوا بالنفس على الدريه. لا. خاص القانون يشجعهم من غير الدري الدين. ها هو دابا سيف الدين عتق دريات، ها هو مات. أي واحد واحد اخر يدافع. عاوتاني عتق دريه. وانا ويقول غنموت. شنو في نظرك شنو هي العقوبة اللي كيستحقوها هاد المجرمين اللي حضرتي وشفتي؟ انت سمعتي. كيما تولدنا خصهم تا هما يموتوا. باش قتلوا باش يموتوا هادو. الدري مات شهيد هاد الدري هذا. مات شهيد. حنا عندنا ثلاثة البنات، انا مجوج اختي، صاحبي مجوج. عندكم وليداتكم، عندكم عندنا بنات. ثلاثة البنات، انا مجوج بنتي دابا، انا بنتي مجوجة. لا اله الا الله محمد رسول الله. وعزيزين علينا البنات وكل شيء، علاش الدري راه بغى يدير على يعني انت الخير؟ ما غتبغيش تشوف التعدد وتسكت عليه، واي واحد فينا سواء مراة ولا راجل، راه حنا عيالات وكتبان لنا شي مراة معدين عليها راه يكونوا كندخلوا. واقفين على جوج كنقولها في الاسه، كنقول يكونوا ثلاثة اربعه، الا ما قديتش نحامي عليها. غنعيط. عندي الصفاره، عندي الحجر، غنبقى نغوت. هذه هي الطريقة اللي غندير باش تعتق هاد البنت. وهذا الشيء اللي كنقول راه الراي كله كيشوفوه الناس، راه كيعرفوا في القيصريه هذا الشيء، راه كيعرفوه. راك الدريات اللي كيركبوا الورده مع 6 الصباح كيعرفوا هذا الشيء. السكن ديال المعامل. هما كيشوفوا فينا كاع الدريات اللي كيركبوا الصباح الورده، انا وهاد السيد والشي في قدامه. الاول وفي الاخر اللي كيتعدى على العيالات هادو اللي تعداو واللي على سيف كيوقفوا على الدين، كون كانوا العيالات. تا هما معدي راه عليهم شي ماشي واحد رجال غندويو أصلاً. فيهم هكا. اكيد. غندويو فيكم واش زوينين. كاين شي راجل كيوقف على مرا يدي لها رزقها؟ لا، الراجل اللي كيوقف وهذاك على المراة ماشي. يدي لها الرزق هذاك ما محسوبش راجل في المغرب بتاتا نهائيا. غتاكد هاد الكلام كله هما الكاميرات ديال القيصري. هذا الشيء اللي غادي ياك نقول. الجريمة دارت في قلبنا ما القيصري. كاينين. كاينين؟ لا، حدا الباب والله ما كاينين، انا نقولها كاينينش لك. كاميرا. قلبنا والمعارف والبوليس شي les bacs الولايه. واش كاميرات ديال والله والله كاينه حتى كاينه كنحييهم. كاميرا ترام. علاش شكون اللي غيجي يقول لك شفتيه في وجهه؟ غتقول لي انا عمرها ما طرات لي مع البوليس. قال لي شفتيه في وجهه؟ قلت لي شفت وجهه. نعم، دور هنا عندنا. قال لي، قلت لي شفت وجهه، ويقول لي انت اخويا. انا كنحيي هذا البوليس هذا ملي كيشك في شي واحد وكيصوره، ملي وراني التصاور قلت لي راه هو هذا. مشاو ديك الساعة شدوهم. نص ساعة. وريني شي جريمة تفكت في نص ساعة. حنا كنتمناو لا، دائما دائما شوف دائما الجرائم ديال تفكت في القتل نص تبارك الله ساعة. رجال الامن عندنا ناضيين. بالزربة. ما كاين، حنا تنتمناو ان داك الشاب اللي مشدود الا كان شد ظلما وعدوانا وما مثابتاش في حقه السرقة انه يخرج لعند ميمتو، لان الدري اللي مع سيف الدين راه ماشي شفار وما ناوي يشفر. الدري صاحبه مات، مشى ليه تليفونو، سبب الكسيده دوك جوج دريات، راه هو تا هو تغير. لا اله الا الله طلبوا محمد من رسول الله الله. ومن الامن يشوفوا من حال هذاك الدري. لا اله الا طلقوه. الله. واكيد الامن دابا راه دار خدمته، راه ما تقدموا عند السيد قاضي التحقيق، راه غادي يدير حتى هو الخدمة ديالو، وحنا عندنا ثقة في العدالة. اكيد كنتمناو العدالة لهذا الشاب اللي كان مع سيف الدين، وكنطلبوا بالرحمة والمغفرة لسيف الدين، والله يرحمه، الله يصبر ميمته، الله يربط لها على قلبها. راه ماشي كنردوا الفيديو على الام ديالو، لا راه تايره ام ديالنا، ولكن الحقيقة خاصها ما تدركش، حيت هاد الهضرة على سيف الدين شفار. حيت هاد الهضرة اللي قلت لك اختي فاطمة الزهراء، هاد الهضرة قلتها للولاية، للامن الوطني، حيت هو سولي راه ما دواوش مع شي واحد، حيت انا حيت اللي انت هو اللي شفتهم. شفتي، انت اللي تعرفتي شفت عليه. الصورة انت اللي وأنا- تعرفتي على المجرم اللي قتل. انا اللي قلت ليه يعني لولا نتايا راه كان غادي يكون من الصعب كان ان غيبقى واحد 4 ايام ولا 5 يعني ما ايام بيناتهم لا هذا الحرب. حسابات، لا هم لا ما يحزنون، كاينش. لا هادشي كره لا حلاق. شوفي الحسابات ما كاينينش. كاين حتى حسابات. شتي حنا العساسه ديال القيصريه. شوف انا نقول لك ماشي هي اللي باغا تدخل. دابا خاصك تعرف ان في بعض بحال هاد الجرائم تيكثروا الهضرة القيل والقال. يجي عندكم نتوما يقول لكم هضره، يمشيو عندها يقولوا لها هضره، يمشيو عند الاخر يقولوا ليه هضره. ونسولها واش عمرها شافت سيف الدين هي في وجهها؟ ولاد هذاك الدري اللي قتل والدري قصيور، واش كيعرفوا سيف الدين؟ ما كيعرفوش. تلاقاو في تنظن انا قيصرية. كون جات عندك سعد وعزاتك كنتي غتقبلي الامر. شوف اختي فاطمة الزهراء. كون جات عندك اختي فاطمة الزهراء. على الهضرة اللي قالت ما عندها تجي عندنا. ما تجيش، لا. بيناتنا المحكمة. كندوي لك على الاول كون جات. وانت اخويا مشي ليا وبيناتنا المحكمة. قبل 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 قبل. سير تمشي. ولا قديتي على الاثم ديال اختي فاطمة الزهراء، اللي بغيت نقول لك هو حنا انا والعساس صاحبي. شوف خلي امك كون ما عندها واحد القلب كون ما كانش كبير. أنا ما عنديش سيدة. وهاد خليها. اسمع. خليها سعداتها مع الله. دير ايمانه في الله. خليها سعداتها مع الله. تخرج واحدة تقول لي على ولدنا ديك الهضرة، صافي داك الشيء راه صافي. وخليها هي عندها ايمانها مع الله سبحانه فاطمة وتعالى. الزهراء. غادي تربح. انت با نور الدين، انا جيت هنايا على وجه سيف الدين الله يرحمه، وعلى وجه امه، وعلى وجه خوه، وعلى وجه هاد الخوت ولا الدرب تا هما راه حشمت منهم، وما ما نكذبش عليك ما نقدرش نجي. تماما. باش غنجي ونبدا ندلي بهذا الشيء. صافي أخويا. كتبات في الزنقة بالليل شاد قنت، تخاف تخاف بنادم يجي يحضيك يقدر. لا اله الا الله محمد رسول الله. الحق خصو يتقال. واكيد ان الساكت عن الحق شيطان اخرس. راه ماشي اللي مشاهدينا دخل الحبس راه الشفار، راه داير مبدع في الحبس، مبدع، راه ماشي غادي نقولوا حنا زين الدين مسكين، لا. حنا بغينا اختي حق. الدريمات. مشاهدينا الكرام، الدريمات. غنختموا معكم هذا البث المباشر على امل ان نتلاقاو بكم في بث اخر باذن.